محمد؟ ايش جاي تحكي؟ هاي غراض محمد. بس لا، هذا محمد وين راح؟ اوف لا يقعد. بس لا يطلع الخايف منه صدق. السلام عليكم. وعليكم السلام. العزيز، انت صاحب المزرعة؟ اي حبيبي تفضل. انا مشتري هاي المزرعة من الدولة وهاي الاوراق بتثبت. جاي تحكي؟ هاي مزرعتي من سنين، شنو مشتريها من الدولة؟ السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. شكو استاذ حسن؟ هذا يدعي له بالمزرعة، يقول له مشتريها من الدولة وانا صار سنين ماخذها. لا مستحيل، المزرعة مزرعتك وما راح نخليها تروح لغيرك. استاذ حسن، احنا مستعدين نضحي بكل شيء بسبيل المزرعة تبقى لك. لا هيك الحكي، انا وياكم بالقانون. استاذ حسن، اول شيء لا تهتم، وبعدين نريد نعتذر لك على اللي صار ويا محمد. ماكو بشر ما يغلط، محمد كل احنا ظلمناه. اوف يا محمد، يا ريت بس اشوفك، يمكن حتى الحيوانات افترستك. شنو هالولد؟ والله دقيقة خل اروح اشوفه واجيكم. محمد؟ انت عدل؟ لا تحكي، امشي وياي وانا راح افهمك بكل شيء. معقولة؟ هاي الخطة كلها من تدبيرهم؟ اي حسن، وهاي فرصتنا لازم نكسرها. انت خليك هنا شوية والحقني. تمام. اهلا استاذ. هلا بيك، استريح استريح. ولد غريب ما شايفه قبل. مستحيل محمد، انتم اعرف شلون احلها وياكم. سامحني يا ابني، كنت اظن انت رحت، بس اليوم رجعت لنا الحياة، الحمد لله والشكر. استاذ حسن، المزرعة بيتنا والغدر انتهى بعد.